انت ناوي مزوج مع هاد السيده؟ هي الا كتاب. انا ما ناوياش. شنو ما ناويش؟ ما عجبنيش. علاش ما ناوياش اختي؟ علاش؟ ما عجبنيش، نكذب عليك؟ علاش ما عجبتكش؟ شنو هو اللي خايف فيه؟ ما ما ارتاحتش وصافي، ماشي ما عجبتيهاش، ما ارتاحتش وصافي انت. مني رفقي خلعت واقيلا. لا لا، حاشا، واش تخلعها ولا شي حاجه. تا ولد الناس وهي بنت الناس، الله يسهل عليكم. الزواج راه ماشي اول دقه راه غتقبلك واحد الانسان، عادي. راه كنديو الورد ونديو جوج من الحاجه وكندخلوا عند الديور وكندخلوا حتى كنجلسوا كتقول لك ما بغيتكش وعادي. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ديري هاني ودي رفقي. واش طالب الحلال؟ واش طالب الحلال؟ واش طالب الحلال؟ الا بغيت الحلال انا راه باغي الحلال. لا، ودي انت رفقي. واش إلا ما طالب الحلال؟ طلعت انت عندك واش راه باغي طالب الحلال. عاد جاوبني، انت واش طالب الحلال ولا لا؟ الا كتاب الله راه طالبين الحلال ودي رفقي. صافي، انا درت لك abonné، نطلعك ودير النداء ديالك لراسك اخويا. اش غنقول لك اخويا؟ هادشي ولا كان كنت كنشوفو انا راه دابا طبسيل ما الكلب هادي دابا ما نبدا نقولوا شي هضره. دابا ما تجيبش لك كاس ديال الماء، جغمه الماء ما تجيبهاش اختي، سماك الله. تفو الا موسخين كي دايرين، الله ينعل باباكم الكلب، كثرت والله ينعل زبور امك في هاد النهار. وشوف هاد الخانزه هادي، شوف شوف دابا هاد المسخه هادي، شوف باش تكون شاده التسبيح وتجي تصلي جايه مقابلاني هنا، الله ينعل امك الوالدين، صبا صبا في هاد النهار. ها الباغيه اللي شبعات زينه وفساد تجي تلصق فيا انا، غتمشي ولا نعفط لامك على وجهك. شحال في عمرك اختي؟ 18 عام. فين ساكنه؟ اكادير. كنسمعكش مزيان. اكادير اكادير. اكادير. فايته مزوجه مطلقه؟ لا لا. عزبه؟ آه. ما عمرك ما طلعتي معايا انت؟ لا، طلعت دابا شويه، كان الويفي ثقيل ودرت connexion. قولي لي اش كديري في حياتك؟ كنقرا. كتقراي؟ فاش كتقراي؟ عندي ال première année في la fac. مزيان. كتكمي؟ كتشربي؟ عندك شي بليه؟ لا لا لا، ما كندير والو. zéro بليه؟ zéro بليه، لا. كتصلي ولا ما كتصليش؟ كنصلي وكنقطع. هاكا. وهاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ من 25 لفوق. من 25 فوق تالين. حتى ديك 35 هكاك. حتى ل 35. آه. واخا، شنو المواصفات اللي باغا في هاد السيد؟ يكون ولد الناس، خدام على راسو وصافي، كيحترمو، يكون واخا واخا. معنا كوثر 18 عام، ساكنه في اكادير، مع عمرها ما تزوجات، كتقلب على شي ولد الناس ما بين 25 عام و 35 عام. اللي مهتم بكوثر يكتب مهتم ولا انا نطلعو. يلا سير على الله. ولا عليك ولا عليك، انا غنشوف الميساجات دابا ونشوف نقول لك. يلا اللي مهتم بهاد السيده وعنده ما بين 25 عام و 35 عام يكتب. وشوف الشارفات الميمات عواد يمشيو يتقوا الله ويذكروا الله ويصليو، جايه الخانزه كتقابل مع ولد ولدها. شوف شوف الزرقات الايام، لا زين لا مجي بكري، وجهها داير بحال زك الدجاجه بالزروقيه. ينعل امك الوالدين. اراه ما نديرش ويجي زبور امك تيا جورجينا، ينعل بوك الكلب. ما ديرش وجهك راه باين وجهك خانز، وجهك فيه عامل وجهك باين فيه الزينه والفساد. الله ينعل باباك الكلب. انت لا لا دوك اللي مصيفطينك، الله ينعل زبوركم جميعا في النار. ارى لي شي ولد ناس اصاحبي. ارى. السلام عليكم. السلام عليكم. دير الكاميرا ديالك. مرحبا السي رفعي. حيد يديك من فمك وهضر. السي الفقيه بخير، لاباس عليك؟ الله يحفظك. اسمك الله؟ هشام. هشام، شحال في عمرك؟ 28 عام. فين ساكن؟ في ايطاليا. مزيان اخويا، فين مزوج؟ لا. خدام، اش كدير؟ خدام ان شاء الله. انت فين طالع معايا؟ لا. بصح نيت؟ لا، اول مرة. هاكا مزيان. قول لي انت ناوي مزوج مع هاد السيدة؟ هي الا كتاب. انا ما ناوياش. شنو ما ناويش؟ عجبنيش. علاش ما ناوياش اختي، علاش؟ ما عجبنيش، نكذب عليك؟ علاش ما عجبتكش؟ شنو هو اللي خايف فيه؟ ما ارتاحتش وصافي، ماشي ما عجبتيهاش، ما ارتاحتش وصافي انت. مني الفقيه خلعت واقيلا. لا لا حاشا، واش تخلعها ولا شي حاجة، تا ولد الناس وهي بنت الناس، الله يسهل عليكم. الزواج راه ماشي اول دقه راه غتقبلك واحد الانسانه، عادي. راه كنديو الورد ونديو جوج من حاجة وكندخلوا عند الديور وكندخلوا حتى كنجلسوا كتقول لك ما بغيتكش. وعادي. ماشي مشكل، الدنيا هانيه ودي الفقيه. واش طالب الحلال؟ واش طالب الحلال؟ واش طالب الحلال؟ الا بغيت الحلال انا راه باغي الحلال ودي الفقيه. انت واش طالب الحلال؟ طلعت انت واش عندك باغي طالب؟ الحلال. عاد جاوبني، انت واش طالب الحلال ولا لا؟ الا كتاب الله راه طالبين الحلال ودي الفقيه. صافي، انا درت لك abonné، نطلعك ودير النداء ديالك لراسك اخويا، صافي؟ مرحبا اخويا، الله يحفظك. يلا مرحبا اخويا، مرحبا. صافي. عاودي النداء ديالك، عاودي. اي اش باغا؟ شهادة السكنة باغا ترحلي؟ 18 عام، من اكادير، باغا راجل يكون خدام على راسو. اي اش باغا؟ شهادة العمر السكنة ما باغا بين ترحلي؟ 25 حتى ل 35 عام، باغا راجل يكون خدام على راسو، العمر ما بين 25. صيفط لي يا صاحبي داكشي اللي قلتي لي في الواتساب، صيفطوا لي. يكون ميسور، خدام على راسو، صافي. ما صيفطليش لي في الواتساب، صيفط لي يا صاحبي داكشي اللي قلتي لي في الواتساب. ما عنديش انستغرام هنا. واخا ما صيفطيش لي في الواتساب، صيفطوا لي في الواتساب، ما عنديش انستغرام هنا. واخا صيفط، ما طلع لياش اخويا. بلاتي نشوفوا هاد السيكا.